لو تبغى مقاطعك تصير احترافية استخدم هذه المؤثرات. هذا الرايزر وهو ممتاز جدا إذا كنت تبي تنتقل من مكان إلى مكان أو حتى تبغى تبرز شيء جديد. وهذا اسمه الوش، رهيب للقصات السريعة والحركات المفاجئة. الفليم بيرن هذا بالنسبة لي الأفضل ما بين اللقطات. الميكانيكال جير هذا بالنسبة لي أكثر مؤثر صوتي أنا أصلا أستعمله في مقاطعي، أسطوري. وترى أنا حطيت كل هذه الأصوات في ملف مجاني تماما، ما أطلب منك ولا شيء. اكتب في الكومنتات صوت وبإذن الله برسل لك إياه على الخاص.